السيد الوزير جاب واحد الورقة قراها علينا، هذه الأرقام قراهم السيد رئيس الحكومة، قاريهم في كل شيء. أقسم بالله إلا طرحت السؤال على ChatGPT وعطاني أرقام أحسن من هادو اللي عطى لي السيد الوزير. بالله عليك السيد الوزير، واش بهذه الطريقة غادي نقنعوا الناس اللي كنهضر عليهم أنا في إمنتانوت وفي العالم القروي باش ينخرطوا ونجحوا الورش ديال الحماية الاجتماعية؟ غتبقى تقول 2030 و 2040. حنا كنطلبوا من الناس باش ينخرطوا باش تكون التضامن ويكون التكافل، ما تفاعلتيش معها. شحال من مستشفى لقيتي السيد الوزير كيتبنى عندك؟ أنا كنقول لك من 2018 كيتبنى عندي مستشفى قرب، الله يذكر السي الوردي، مشينا بنيناه وخدامين فيه وكنتقاتلوا ودرنا جبنا مساهمة من وزارة الداخلية ودرنا ليه مرافق الخارجية بنا غير يتفتح. ملي خديتي les consignes، شحال من مستشفى عندك؟ 15 20 اللي كتبناهم 45 سرير، ما قدرتيش تجاوبني عليه. سيد الوزير، من نهار جيت انا التصريحات اللي كنشوف كتكلم عليهم، الصفقات طلعت صفقة من هنا نزلها من هنا، هي اللي قالت في شاهد دروك، حتى انت جبتيها لينا دروك. يعني ال sécurité والصفقات هما المهمين. انت سيد وزير الصحة ماشي وزير المالية. الله يكثر خيركم، تفاعلوا معنا ماشي معنا، تفاعلوا مع الساكنة. كنقول لك 18 جماعة قرويه كتسنى مستشفى قرب كيتبنى 5 سنين 7 سنين هذه. اش غنقول لهم؟ قال لي الوزير تسناو ل 2030 هو خصو يتفتح. ما عندهم باقي نسولوا في هذا.